مرحبا، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم وصفتنا هي وصفة العجة مع الكوسا. هاي وصفة كتير سهلة التحضير وطيبة بنفس الوقت وما بتاخد وقت. هلا بدنا نشوف سوا شو هي المقادير والطريقة. خليكن معي. هلا بنحتاج لنعمل العجة. هون كوساية متوسطة الحجم مبروشة، بصلة متوسطة الحجم مبروشة، 5 حبات بيض، معلقة طعام طحين، معلقة صغيرة نعنع يابس، معلقة طعام بقدونس يابس، معلقة صغيرة لكل من البابريكا، كمون، كزبرة، ملح، بهار اسود وجارليك باودر. هذا الملح ملح الهيمالايا يعني مش الابيض، هذا مور هيلسي. هلا كل المكونات هيدي تنحضر العجة. هلا بدنا نبلش بالطريقة، خلوكن معي.